متابعينا مثل ما قلنا لكم راح نسوي اختبار سقوط لايفون 12 برو. طبعا اكو فد شغله اريدكم تعذرونا بيها، انه اليوم مطر واحنا نريد شوي مستعجلين بموضوع الاختبار السقوط، فاضطرينا نسوي اليوم ويا المطر، هاي اعذرونا بيها. فمبدئيا اختبار السقوط وقوانينه بسيطه. انت عندك اول ارتفاع الطاوله تقريبا بهالارتفاع. احنا ما اعرف اذا عرفتوا بموضوع السيراميك شيلد اللي هو المفروض تكون الشاشه 4 مرات اقوى من النسخ السابقه، فخلي نجربها. فمبدئيا اول اختبار هو اختبار الطاوله، انه يوقع التليفون من الطاوله. هاي اول ضربه. مبدئيا هذا الشاصي يعني ولا كانه ما وقع، انا بنظري ولا كانه ما وقع الجهاز، وقع مرة ثانية من نفس الارتفاع. تقريبا اكو شوية اذا تقدرون تشوفوها هنا، شوية اكو شخوط صارت، بس الجهاز سليم 100%. هاي احنا ما يدرون عليها القضية. هسه راح نوقع على وجه نشيك شغلة الشاشة والقوة الجديدة، نفس الارتفاع، هم ارتفاع الطاولة تقريبا. خلي ارجع من جديد. واو، بالمناسبة متابعينا ترى هاي كونكريت، يعني قوية كلش. الشاشة كل شي ما بيها وراء الوقع. اكو هنا شخط صغير صار بالشاصي، بس الشاشة تمام 100%. هسه راح نصعد بالارتفاع شوية. راح الارتفاع الطبيعي انه انت تحكي بالتليفون، شخص تقريبا نفس طولي دا يحكي بالتليفون، فهذا الارتفاع الطبيعي نقول وقع منا التليفون. اول شيء على الشاصي، هذا الارتفاع 1 2. الشاصي يعني الشاصي قوي، الشاصي فعلا قوي. الستانلس ستيل الجديد وهذا فعلا قوي. وقع مرة ثانية من نفس الارتفاع، بس شوية نحاول نسويها اقصى شوية. 1 2 3. انا حسيت شيء انفتح هنا، شخوط بسيطة صارت عندنا، وهنا الكونكريت انفتح. لا متابعين، الجهاز قوي. هسه الشاشة والسيراميك شيلد نفس الارتفاع، هم ارتفاع على الصوت ما صوت، يعني انسوا الموضوع. هم ارتفاع على الاذن 1 يخابر تقريبا، فهذا الارتفاع وعلى شاشته 1 2. مستحيل. انتم متفاجئين مثلي لو بس انا متفاجئ. متابعين هذا يعني هذا صب يعني اجين مرة ثانية. هذا شنو ما ينكسر، هذا شوية راح اعلى، ها يعني واحد كلش طويل دا يخابر تقريبا هالارتفاع هذا 1 2. لا الشاشة بعدها على حالها. الشاشة بعدها متابعينا ما انكسرت، طبيعية. نعلى اكثر، شو تقول؟ نعلى اكثر تقريبا هالعلو هذا. هاي مو واحد دا يخابر، هاي واحد دا يعطي التليفون لاحد ووقع منه بالغلط. 1 2. هاي الشاشة الجديدة، هذا سيراميك شيلد الجديد. شلون رايك نجرب ظهره نجربه اي، بس مبدئيا هسه الشاشة كقوة وكمعلومات والحكي مالتهم انه سيراميك شيلد وكذا اوكي، هاي لحد الان كلش اوكي. هسه بالنسبة الظهر يعني بقى مثل ما هو، بس التفاصيل والتصميم الجديد اللي هو المربع ممكن يغير عندنا فد شيء، فنفس الشيء هم نبدي على البطيء. تقريبا ارتفاع الطاولة 1 2. هذا الظهر القديم اللي هو موجود بالايفون 11 برو. اول وقعة ارتفاع الطاولة انكسر، يعني الشاشة كلش قوية، الشاشة كلش قوية. هذا الجهاز سالم تمام. هسه خلينا نجرب نعليه بعد. هو بعد راح التليفون. هسه ارتفاع المكالمة طبيعي 1
1 2. الظاهر على وضع الطبيعي ما اختلف هواية. الزجاج الخلفي ما اختلف هواية. الشاشة شلون تنكسر الشاشة هاي؟ الشاشة ما اعرف شلون اكسرها، راح اعلي بعد اكثر، هسه راح نعلي بعد اكثر، بس تجريب للقوة. هو يعني ممكن واحد يوقع التليفون. انت ايش قد طولك كمان؟ انا طولي 187 سنتيم، يعني هسه تقريبا مترين تقريبا. مترين ونص. 1 2. شاشة شغالة وبيرفكت، تاتش ونارة وكل شيء بيرفكت. نوقع مرة ثانية بعد أعلى، نريد نكسرها. 1 2. الشاشة شغالة. بعد ما أعرف من ارتفاع نسوي. من السقف؟ اوكي من السقف. 1 2. يمكن انكسرت. والله ما انكسرت. لا هاي فعلا هاي اقوى شاشة شفتها بتليفون. يعني انا هواي مسوي اختبارات سقوط. هاي اقوى شاشة شفتها بتليفون. الظهر؟ بتليفون مو بتليفون ابل يعني. والظهر هاي يعني هاي قابليته احنا نزلناه على كونكريت يعني، والضربة كانت قوية انكسر الظهر، هذا موضوع طبيعي. عموما متابعينا هذا اختبار السقوط مثل ما شفتوا. الشاشة سالمة، موضوع السيراميك شيلد اللي هو 4 مرات اقوى، أنا بنظري اقوى اكثر من 4 مرات. الجهاز كلش قوي. موضوع الشاصل الستانلس اللي هو على اساس مو بالمؤتمر اعلنوا انه هو صار اقوى، بس الاشاعات تقول كلش صار اقوى. الالوي مالته صار اكثر. شنو رايك نجرب نشخطها للشاشة؟ تعالوا خلينا نشخط الشاشة. بعد ان انعجبنا بموضوع الشاشة والشاشة ايش قد تحملت عندنا باختبار السقوط، هسه نريد نسوي السكراتش تيست اللي هو اختبار انه نشخط الشاشة، لأن الشاشة كلش قوية. يعني الشاشة ما مر علي يعني قبل، ويمكن هم ما مر عليكم. عموما فهاي الشاشة خلي بس نمسحها حتى نشوف وين راح نقدر نوصل. هسه مبدئيا يعني ده نفيس ونشوف. ماكو شي بده نفيس. فد مادة شوية أقسى مثل هذا يعتبر مثل النيدل يعني. نجرب. نفس القصة ماكو يشخط. نشوف مادة بعد شوية أقسى اللي هاي ستانلس بس حاد. نجرب. طبعا انا دا اضغط بقوة، ما اعرف اذا انتم منتبهين على هذا الموضوع او لا. نفس الشيء. شاشة نظيفة. شلون نكسر هالشاشة؟ مو مشكلة. هسه يعني فرضية انه ضربات قوية بالشاشة. شاشة شغالة. خلينا نطلع المسحة. شاشة شغالة. فشي أقصى اللي هو نفس الموضوع بس قوة أكثر. أنا شو أسوي بعد؟ شو أسوي أنا بعد يعني؟ بعد شو أسوي؟ عندكم شيء نقدر نسويه؟ ماكو يعني هاي أنا ترى بهالقسوة بالضبط ضربت. يعني بعد الصور اللي يريد يعرف شنو يعني درجة الشاشة أو قوة الشاشة يقدر هسه يشوف. الموضوع مبين واضح.
الشاشة كلش قوية. شنو انت عمي؟ طقت الشاشة، انكسرت الشاشة واخيرا. يعني مثلا واحد بيكم يريد من شركة تصنع له تليفون تخليه ضد السباين، شاشته ضد السباين بالاعلان. عموما بالنسبة لاختبار السقوط مثل ما شفتوا انتو، شفتوا كل العملية. الجهاز موضوع الشاشة 1,000,000% الشاشة اقوى من نظيراتها السابقات، ايفون 11 برو، ايفون 11 وايفون 10 وكلهن، كل الشاشات. الشاشة عظيمة، الشاشة كلش قوية. وبالنسبة للجهاز، اطار الجهاز المربع اللي يعني ممكن اكو بيكم خايفين منه انه صار مربع ومن يوقع راح يوقع مباشر على الشاصي، الشاصي هم قوي بشكل انتو شفتوا. يعني ماكو داعي احنا نحكي بالموضوع، هو انتو شفتوا بعينكم. عموما هذا بالنسبة لاختبار السقوط. و لايك وسبسكرايب. سووا لنا لايك وسووا لنا سبسكرايب حتى تشوفون محتويات